جماعة سطات، السيدات والسادة ممثلي المنابر الاعلاميه، ايها الحضور الكريم. قبل ما نناقشوا هذا الموضوع ديال الميزانية ديال الجمعيات، اول حاجة يجب توضيح بعض الامور. انا كنضم الصوت ديالي صوت الاستاذة فاطمة قرناني، وكنقول انا كنائبه رئيسه اللجنة ما تمش الاستدعاء ديالنا في الوقيته فاش كانوا les dossiers ديال الجمعيات باش نشوفوا هاد الجمعيات شكون هما الرؤساء ديالهم، شكون هما الانشطة اللي كيديروا، شنو هما les projets ديالهم، شنو هي التقارير المالية والادبية ديالهم. وفاش هضرنا في اللجنة بهذا الشيء هذا، قال لك السيد نائب الرئيس، قال لك هادشي ماشي شغلكم، هادشي من اختصاص ديال المالية. donc حنايا ملي ماشي اختصاص ديالنا وجيب لينا ورقات فيها اسم الجمعية، نوع ال projet فقط، هادشي اللي توصلنا به، اسم ديال الجمعية والنوع ديال ال projet ديال كل جمعية. فبالتالي حنايا مطالبين اننا ملي غنجيو مثلا نلقاو فضاء اخضر او مثلا نلقاو لون ازرق او شي حاجة ما عرفناش هذه واش عنوان ديال المسرحيه، عنوان ديال فيلم، شنو هي، شنو هو هذاك ال projet اللي حنايا غادي نصادقوا على واحد الميزانية تاعو. انا ما ضد حتى شي واحد، انا بنت العمل الجمعوي وانا مع الجمعيات وكنناصر الجمعيات، وعارفه ان هاد الناس كيتحركوا من جيوبتهم على حساب صحتهم ووليداتهم وخدمتهم، وتيناضلوا لينا هما تقريبا بعد السلطة، هما الناس الوحيدين اللي باقيين خدامين في هذه المدينة. هذه كنقولها فوق راسي وبشهاده الجميع. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، كاينين شي ناس في اللجنة يعني داخل الحسابات الضيقه ديالهم داكشي كيخصهم هما، كاين واحد النوع ديال التحيز لبعض الجمعيات، فبالتالي هذه الجمعية غادي نعطيها وهذه الجمعية ما غنعطيهاش. علاش غادي يتم اقصاء بعض الجمعيات في حين كاينه جمعيات هي الاولى والاجدر انها تاخذ واحد؟ هو كنقول كيف قال دابا السيد الرئيس، هي الميزانية اصلا هي هزيلة هزيلة لا تصلح، خصنا نتفقوا كل عام نعطيو وكالة الجمعية باش على الله وعسى دير بها شي حاجة، باش كنعطيو لواحد مثلا ناشط العام كامل هو كيقوم واحد العمل تربوي، واحد العمل اشعاعي للمدينة، في المدينة وخارج المدينة، كنجيو حنا كنتهكموا على دوك الناس وكنبخسوا لهم الاشياء ديالهم. فهذا الشيء كيحز في نفسي انا بعدا كفاعله جمعويه قبل كل شيء، كيحز في نفسي لان هذا الشيء كيضر بينا. وبالتالي ملي كتجي تعبر على الراي ديالك كل شفافية ومصداقيه، حنا راه ما كناخذوا والو، ما كناخذوا حتى شي حاجة، واللي كياخذ شي حاجة يقول لي انا كناخذ، انا بعدا ما كناخذ والو، ويدي فوق راسي وكنقولها دائما، ما كناخذ حتى شي حاجة وما باغية حتى شي حاجة، انا مع الجمعيات وكنقول هاد الجمعيات خاصهم يستافدوا. فبالتالي ملي غادي نجي للجمعية على حساب جمعية ونعطي لواحد على حساب الاخر، فهادشي انا ما نقبلوش. وسجلت هذاك النهار الاستنكار ديالي، وكان نائب الرئيس ديالك السيد الرئيس قدامك كان غنطلع عندي وتهجم عليا بزاف وكان غيضربني. لا سيد الرئيس، هادشي خاصو يسمعوا، انا قدمت شكاية بالموضوع، هادشي كامل خاصو يعرفوه الناس، هادشي راه داخل في الموضوع السيد الرئيس، داخل في الموضوع. هادشي الدعم ديال المشاريع. سيد الرئيس خليني نكمل المداخلة. لا ما تخرجيش فينا دابا. لا ما خرجتش السيد الرئيس، هادشي راه كان داخل في نقاش اللي كيخص هاد الميزانية اللي حنا كنتناقشوا عليها دابا. ديال اللجنة هذاك راه بوحدو صافي، راه هادشي تابع الميزانية، هذا تابع النقاش ديال اللجنة، تابع ليه، كنظن بانه تابع ليه. فبالتالي الناس راه هما من حقهم انهم يعرفوا هادشي اللي كيطرا، باش حتى لا كانوا ناس متورطين مع ناس اخرين، حنا ماشي شغلنا. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا j'aime.